أنت الآن على الهواء مباشرة. تفضل. صدق أنت شارب جيجارة وبيها حتى نفط شربت فيه، الا انفصمت. مزمز يعني لبيت فيها اثنين مو. طعم شنو طعم؟ ايوه، يقول لك نسم بالتواليت لا يغى. لا، صار لي نص ساعة. هذا وين هذا التعبان سجاد؟ سجاد، سجاد، اسمع. اكو المشكلة مو هنا أنا. تعال. تدري شنو المشكلة؟ لا، ما اسوي. هو فرق شيء، انا كنت هسه عادي يسمعوك الناس. تدري شنو المشكلة؟ يقول ملاك شو اسمه، يقول ملاك ملاك صبري لا تروحين، خل اشوفك وانا عندي ملابسي. اي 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 اي. بالك راح يجي. قول شو مال في شيء. ولك يوم باكر راح يجي هو. ساره، thank you والله، thank you والله، thank ها. دعت امك، من يجي نصبه. ولك ما راح يقدر شو اسوي يسوي. بيه؟ نصبه هناك، اجيب له هذا اخوك الكبير، شو اسمه؟ ستيفان. شتايجر ما ادري. ستيفان. ما ادري بورسلين، ستيفان. اي. وربطوه على جبل، والكعبة ربطوه على الجبل. شو يصير هنا؟ هاي شنو هاي اللي وراك هاي جوليان؟ والله صرت غني بارك، شو اسوي بعد؟ شوف الحركات، شوف. يا غني غير ب2000، هاي تعامل يعطيك اياها ببلاش. ما هذول هسه شيء حلو، هسه شيء حلو، تاكل هوا، تاكل هوا. هذول متزوجين ب 2010. على من على من سعود هو يقلد وهاي ب 2000 ما ادري شنو، وحق هو هي القاعيه مالته مال حمام جوزيه، وحق هو يكرم الله مال حمام، هذا الحائط مالته مال تواليتات بالعراق. ولك القاعيه مالته خشب، ماكو بيت بالمدينة طابق ثالث خشب. وينكو هسه بواحد ب 2023 خالق يوم بالشو اسمه علي من غرقت شنو؟ شربت سيجارة تايجر شنو؟ الى قاعد طلع بس 1:30. خل اروح انام، خل اروح. يلا بيبا بيبا. يا سلم لي على عالم، سلم لي. ده سده صاحبتي انت، سده غيري، سده فارق بمنشار، سده. ايش فيها؟ جوجو سد.